مرحبا بالجميع في قناتنا على اليوتيوب. اليوم لدينا موضوع مهم جدا لعشاق التدوين والمحتوى الرقمي. لو كنت من مستخدمي جوجل ادسنس أو تخطط للانضمام إليها فلازم تشوف هذا الفيديو. هل سمعت عن التحديثات الجديدة في جوجل ادسنس؟ إذا لم تكن على دراية بها فاستعد، لأننا سوف نغطي كل شيء بشكل سريع وسهل الفهم. المحتوى الرئيسي. الآن دعونا نبدأ بتفاصيل هذه التحديثات. جوجل ادسنس تقوم بتحديث نظامها بشكل مستمر لتواكب التغيرات في سوق الإعلان الرقمي، ولكن ما الذي يعنيه هذا لك كمستخدم؟ وجه لشخص يفكر. التحسينات على الاستهداف الجغرافي. هل تعرف أن ادسنس الآن أصبحت أكثر دقة في استهداف الجمهور بناء على موقعه الجغرافي؟ هذا يعني أنك الآن قادر على تحقيق أرباح أعلى لأن الإعلانات ستصل للمستخدمين الأكثر اهتماما. توسيع خيارات الإعلان الذكي. جوجل تعمل على تحسين الإعلانات الذكية بشكل مستمر. الآن أصبح لديك المزيد من الخيارات في تخصيص الإعلانات لتتناسب مع نوع المحتوى الذي تقدمه. أدوات جديدة لتحليل الأداء. التحديثات الأخيرة تجعل من السهل عليك متابعة وتحليل أداء الإعلانات التي تعرضها على موقعك. هل تتساءل عن لماذا لا تحقق بعض الإعلانات العائد الذي توقعت؟ الآن مع الأدوات الجديدة يمكنك الإجابة على هذا السؤال بشكل أسرع. أدسنس على الهواتف المحمولة. أصبح جوجل ادسنس يدعم بشكل أكبر الإعلانات على الهواتف المحمولة. هل تعلم أن نسبة كبيرة من المستخدمين الآن يتصفحون الإنترنت عبر هواتفهم؟ هذا التحديث يعني أن بإمكانك الوصول إلى جمهور أكبر.